السلام عليكم خاوتي نوار. اليوم على بالوش اليوم رانا le 7 اوت، اسمه l'anniversaire تاع مولوديا. اليوم ان شاء الله مولوديا دير 97 سنة في عمرها. Joyeux anniversaire مولوديا. رانا في لوساندي نديمارو ال craquage تاع كيطاني اليوم على 9، نتلاقاو تماك ان شاء الله. سلام. القلب سخون يا خبط بيك انت حاضرين وين ما كنت. 7:30 رانا تحت الشهادة والغاشي الله يبارك. راكم تشوفوا مازال ساعة ونص على ال craquage ديك الغاشي ديك الله شعب كبير عليها. Yo!